حباب قلبي الفايز مسابقة هذا. الله يساعدك اخوي. حياك الله اخوي. اخوي انا السحور للجهال ما عندنا. عمي شنو انت بيكم؟ فقراء سحور للجهال شو اسوي لكم؟ شو ما شو مو تساعدون اليتامى. عمي اسعد يتامى، راح اسعد يتامى. الجهال ما عندهم. عمي ان شاء الله. عمي اطلع برا، اطلع برا عمي. شو اسوي؟ لا ما ادري شو اسوي، اطلع برا يلا. عمي انا على باب الله قاعد، اطلع برا، ما عندي اي شيء، اطلع برا. وقت برا يلا. ليش بس عمي امشي. امشي ما يا خلقي امشي من هنا. اطلع برا عين، اطلع برا يلا. قبل شوف الحساب. ما لك شغل حبيبي، ما لك شغل انت، لا تدخل. عشان جهاز البيت. اطلع برا، ما لك شغل، اطلع برا 5000 حبيبي، 5000. خالد الثاني. حبيبي يلا. اطلع برا يلا، اطلع برا يلا. حبيبي لا تدخل، لا تدخل، امشي، لا تدخل، ما لك شغل، امشي. لا تدخل، امشي. يلا اطلع برا، اطلع برا يلا، اطلع برا. اطلع برا. اقول لك ها حبيبي حسوني، اذا مو جينا نصدق صدق. اقول لك ليش ما اروح انا اول شيء اشتغل وهاي مع الطق بهاي واروح اشوف اكيد. اكيد؟ ولك اكيد ما ولك الصدمة معي. انا متاكد الصدمة راح تطق. انا حسين. روح. وين شايف انا حسين؟ روح. امشي اطلع برا يلا. جاي ايش اطلع برا. امشي. وين شنو السالفة؟ شنو حبيبي؟ خوي هاي غير العراقية وين راحت وين مشيت؟ خوي ايش تردين؟ خوي شو تريد؟ اي خير انت ايش هسه شو تريد خليها العلاقة يلا. الغيرة والنشاط ما تدري شنو ايه سوى عندي ما قطعت. الغير سوى يلا حط لك شو تريد حط لها يلا. هذا العلاقة روح سوق يلا. يلا من العراق قل لي يلا. يلا. تدللين حكي تدللين صدق تشحنين. شو تريد ياخذ المحل كله اخذيه وروحي. وين بنات العراقيات احنا عمي؟ يلا. خوي شو كذي انت مالك يا الله. يلا، يلا. سوق لا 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 يلا خذ اختي ايش تردين اختي؟ خدمته احنا خدمته. يلا حبيبي طيح حسابك كان 30000 يلا طيح حسابك. لا 30000 يلا طيح حسابك. يلا اقول لك 30000 طيح حسابك. ما عندي يا صدمة تعال يا صدمة. حبيبي حبيبي.